جبنه مي please. Ew man، cheese of water؟ تفهمه وشو عم بتقول؟ شو بك؟ عم لك جيب لي مي. ليك تعطيني بس كيس الحمار هونيك، بدي اعبيه منيح. What؟ الكيس الاحمر هونيك، شو بك؟ ليك هيدي مرتك هون، 6 months pregnant. Wow، God bless man، عن جد حلوة مرتك بهبلها. حلوة بشو؟ عم بقول حلوة بحبلها، شو في؟